إخواني أخواتي، مرحبا بكم. مرحبا. كما عرفتوا البروفيل ديالي ما فيش غير الطراف والتيتيز والطلعات والكتابات اللي كتجي مرة بل فكرنا أنه نظرا لي كيجيو بزاف ديال الأسئلة في الخاص، أصدقاء وصديقات كيسولوا كيقولك اسيدي بغيت ندير مشروع، بغيت ندير مقاولة، شنو المعمول، شنو خصني ندير، شنو التمويل. من هذوك الأسئلة لاحظت بزاف على أن كاين غياب ديال المعلومات وغياب فهم عالم المقاولة وموضوع إنشاء مقاولة وكيفاش تحول واحد الفكرة مشروع حقيقي وتنشئ به مقاولة ديالك. الناس ما عارفاش، ما عندهاش معلومات. كاين اللي سولني قال لي ملي طلبت انا داك الاسئله زعما الناس شنو بغا يتعرف على هذا المجال ديال المقاوله وهذا الموضوع. كاين اللي سولني قال لي التمويل، كاين اللي سولني قال لي سيدي باغي ندير مثلا شركه في البي تي بي. لاحظت ان هذه الاسئله كلها هي اسئله فاغ واسئله ناقصه شويه ديال التاطير وناقصه واحد لان هاد كل سؤال وصلني هو مرتبط بواحد المرحله من حياه المقاوله كامله. ما كاينش تسلسل وتركيب اللي خصو يكون في لا فيزيون، في النظره ديال شاب او شابه عنده فكره باغي يديرها مقاوله. اولا ما كنهضروا في المثال، غادي نجاوب داك السيد اللي قال لي التمويل، ما كنهضروا على التمويل حتى كنوصل ليطاب 3 ولا 4 من انشاء المقاوله، من الفكره. لذلك غادي نوضح اولا عندك فكره باغي دير مقاوله، نعم مزيانه، فكره مزيانه عندك كتفكر في واحد المشروع يمكن له ينجح، غادي تخدم في واحد المجال اللي يمكن انت قريتي فيه، عندك فيه مثلا تكوين، عندك ديبلوم، ولا مجال اللي كانوا والديك خدامين به، انت بانتك فيه واحد اون نوفيل فيزيون باغي تديرو بطريقه ديالك، باغي تدخل عليه التطويرات ولا واحد الموهبه عندك في شي مجال اللي بغيتي، قلتي انا خصني نبدا في هذه الفكره هذه وهذا المجال هذا. اولا كتكون الفكره، هذيك الفكره تيخص بعدا تشوف دير واحد الدراسه واش هذيك الفكره غياليزابل، واش يمكن لها تكون واقعيا، واش هذيك الفكره غادي تقدر تنجح في السوق. ومن تما غتبدا ليطاب ديال ليتود ديال البروجي و ليتود دو مارشي ولا ميزون بلاص ديال البيزنس بلان ديالك. عندك فكره في المثال جو سي با، واحد بحال واحد النهار سولني قال لي باغي يدير يخدم في لا ريستوراسيون، سناك، لي سناك رابيد وهادشي. هي انت عندك فكره باغي دير سناك، ولكن خصك تبدا البيزنس بلان ديالك وتحاول تخرج داك الافكار اللي عندك وديرها دي بلان داكسيون، تقبط ورقه ولا جو سي با اون باج في الاكسل ولا في الوورد عندك بيسي وتبدا تكتب. اولا غادي دير اون بريزونطاسيون ديال داك الشركه اللي باغي دير ولا داك المقاوله شنو هي، اين مجال غادي تخدم، واش غادي تبيع البيض مسلوق ولا غادي تبدا تخدم دير سناك ديال لي با البيزيريا، شنو بعدا البرودوي اللي باغي تعطيه للناس، شنو باغي تبيع في السوق. ومن تما غادي تحاول دير ليتود دو مارشي بحال راه كما هي معروفه، تقدر تلقى دي فيديو في يوتيوب ولا كتوبه، الناس اللي قراو ماركتينغ والناس اللي يكونوا غيعرفوها. ايتود دو مارشي، شكون هما لي كليون ديالك، شكون هما لي بارتنير ديالك، لي فورنيسور، لو برودوي ديالك، لا كونسيبسيون ديالو، لا ديستريبيسيون، لومبالاج وداك المسائل اللي كتعلق بالماركتينغ. هنا غتكون انتقلتي من مرحله فكره في لابستري، فكره هكا في دماغك، بديتي تخرجها وتبلورها وتردها بحال واحد مجسم وتعطيها واحد لا ستركتور. درتي لا بريزونطاسيون ديال الشركه ديالك، عرفتي راسك شنو باغي دير، درتي واحد الدراسه على السوق، شكون هما الناس اللي كاينين تيديروا هادشي في المارشي، واش انا عندي اون بوزيسيون نقدر نخدم عندهم اون باغ دو مارشي، شنو نقدر ندير، شنو الحوايج اللي نقدر نديرهم انا ونفوت لي كونكورون اللي كاينين في المارشي.
هذه دراسة مهمة قبل أولا ما تفكر أنني غنمشي للبنكة ولا باغي نمشي شنو خصني ندير، واش صاغل، واش ندير اونتربريز انديفيدويال ولا مقاولات. خصك تعرف في راسك بعدا شنو باغي، شنو هو المشروع ديالك، واش رياليزابل، لا ماتيير واش غتجي باغي قريبها لك، واش تجيب برودوي فيني، واش غادي تخدم في في السيكتور ديال لي سيرفيس، شنو باغي دير اصلا. اما تجي تقول انا باغي نخدم مثلا في البي تي بي، هو البي تي بي راه بحر، شنو باغي دير؟ واش البي تي بي غتبقى دير لا سو تريتونس، واش البي تي بي غادا تخدم مع لي بارتيكولي تبني للناس، البي تي بي غادي دير مثلا لا ريباراسيون، البي تي بي راه فيه بحر، واش غتقبط لي مارشي بوبليك، واش غادي تبدا خصك تكون عارف ديطايي ليدي ديالك باش بوغ توشي لي زيليمون كاملين اللي يقدروا ينجحوا الفكره. دابا غادي ندوزو لمرحله ان عندك فكره درتي عليها واحد الدراسه بانت لك انها دراسه زعما ايجابيه والفكره تقدر تنجح وغياليزابل، ودابا خصك دوز ليطاب 2 اللي هي تنشا المقاوله. انشاء المقاوله كيرتبط من تقييم لا طاي د لونتربريز ديالك. بعدا كتقول مثلا انا غندير الا بديت هاد لونتربريز هادي غادي نكون عندي ان شيفر دافير قل من 500,000 درهم في العام. الشيفر دافير رقم المعاملات التوتال دي فون ديالي في العام ما غيوصلش ل 50 مليون في العام. هنا ملي عرفتي لا طاي دونتربريز ديالك يمكن لك تمشي شحال ما كانت لا طاي دونتربريز غدويتو صغيره حتى لو كادر ديالها الجوريديك تيكون سامبليفي. غتمشي للستاتيو ديال مقاول فردي، تمشي تسجل في داك برنامج مقاول فردي بمعنى كتعطي واحد الطابع قانوني لاكتيفيتي ديالك، داكشي اللي غادي دير غادي تعطيه واحد الطابع قانوني معترف به من عند الدوله، معترف به من عند لا سي ان اس اس من الضريبه، وغيتيح لك انك تمشي للفينونسمون، تمشي للبنكه وتقبل لك، تقدر بعدا تهضر معاك وعندك ان ستاتيو اللي يقدر يتيح لك تدخل اون غولاسيون مع البنك. الا كبرت لونتربريز ديالك وكانت تدير مثلا واحد 3 4 5 المليون درهم في العام، ديك الساعه غادي دوز لواحد اون فورم جوريديك بلو ديفلوبي شويه على لونتربريز، على المقاول الفردي. دوز اون ساغ للسوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي، تقدر تكون فيها انت اكسيونير اونيك بوحدك، ولا تقدر دير انت وصاحبك ولا انت وشي واحد معاك في المشروع، جوج لي زاسوسي ولا ثلاثه. ولونتربريز كتكون مسؤوله في لا صاغ هي ان لونتربريز وكلها كتكون مسؤوله في الباتريمون ديالها هي. الا قدر الله لونتربريز فشلات ولا ما نجحاتش هذا، انت المسائل ديالك الشخصيه ما تيهضروش معاك، الباتريمون ديالك بيرسونيل ما عنده حتى علاقه بالشركه، كتمشي الشركه باللي فيها هي بوحدها، المسؤوليه ديالك انت الى ليميتي. ملي كتزيد تكبر لونتربريز وتفوت 10 مليون درهم حتى ل 50 مليون درهم في العام، ديك الساعه كدوز لواحد الستاتيو جوريديك اخر. كاين لا سوسيتي انونيم، كاين بزاف د الحوايج ممكن اخرين ما ندخلوش في هذا لو ديتاي هذا. ملي كتحدد الاطار القانوني للشركه ديالك، عرفتي راسك انت، ستاتيوتي راسك، كنتي واقعي، ما بقيتيش تدخل تقول انا من غدا نبدا نبيع ونشوف اللي جاب الله وداك الشيء، لا. كتكون داير دراسه، كتقول مثلا انا الشهر الاول غادي نبدا نبيع القد والقد، مثلا في النهار غنبيع 100 بياسه ولا غنبيع 10 د لي سيرفيس، في الشهر غادي يكون عندي مثلا 200 فونت. هذيك لي فونت غتضربهم في البري يعطيوك الشيفر دافير ديالك في لو موا، الشيفر دافير ديالك في لو موا غتضربو في 12 يعطيك العام، تعرف راسك شنو تقدر تبيع. خص تكون المقاوله باديه، خص تكون واحد اون فيزيون بريفيزيونيل، ديما تنبؤيه، ديما كنقول انا من هنا عام شنو غنبيع، من هنا لعامين خصني نبدا نبيع في البلاصه الفلانيه، خصني نزيد البرودوي الفلاني، فهمتي. المقاوله ما كتمشيش بلا بسطخي. داك المقاوله الزمان ديال توكل على الله ورش شويه ديال الزرف باب المحل وبدات بها، راه ما بقاش داكشي راه قليل، وكان تيصدق واحد الوقت دابا ما بقاش. دابا يلفو بريفوار لو طابلو دو تريزوري ديالك مونسيوال، شنو هما لي شارج اللي عندك تخلص، شنو هما لي زونكيسمون ديالك، تعرف مثلا خصك تميتريزي لي شارج ديالك، كيفاش ديفلوبي عاود لاكتيفيتي كوميرسيال باش ديفلوبي لي فونت باش تطلع الشيفر دافير. المهم هادو كلهم تيدخلوا في دي تكنيسيتي دو جيستيون، كيبقى لداك لا بيرسون اللي كتجيري داك المشروع هي وزعما كي كنقولوا الشطاره ديالو في داك المجال اللي دخل له. من بعد ما هضرنا على الاطار القانوني كندوزو الانشاء المقاوله. المهم انت درتي مقاول فردي في مثلا درتي مقاول ذاتي، خرج لك داك لاكارت ديال مقاول ذاتي،
غتبدا المشروع. مثلا عندك فكره ديال ما عرفت هذه تبدا مثلا نهضروا على محل ديال الالكتروميناجي. واحد السيد في المثال بغى يدير محل ديال الالكتروميناجي. فكره مشى اول حاجه بعدا غادي تشوف اللوكال، بمعنى سي اون اكتيفيتي كوميرسيال اللي غتحتاج لواحد لو لوكال، واحد لوكال فين بحال ماغازان دو بريزونطاسيون ديال البرودوي ديالك، فين الناس غادي يجيو يشوفوا مثلا الثلاجه، الصبانه، التلفزيون، داكشي. واش غادي تكريه تكون كونطرا بايل، ولا عندك انت محل ديالك في سميتك، ولا خص تحدد بعدا اللوكال ديالك. ثانيا غتبدا تحسب دير اون استيماسيون ديال لي شارج مثلا ديال عام، ديال داك اللواي، داك اللوكال اللي غتكري في المثال. انت غتكري واحد المحل نقولوا مثلا ب 5000 درهم في الشهر، تدير واحد ليستيماسيون كديرها في داك ليتود البروجي ديالك. ملي كتكون تهضر على البروجي كدير مثلا انا جو في فوندر البرودوي الفلاني، غادي لي شارج اللي غنحتاج مثلا، ولي فورنيسور ديالي شكون هما، غادي ناخذ السلعه مثلا من عند سي با من عند سامسونج، من عند ديستريبيوتور ديال ال جي، من عند هذا، وغادي نخلص مثلا واحد اللواي في الشهر ديال القدر والقدر، وغيكونوا عندي دي شارج ديال الالكتريسيتي وديال القدر، شارج بيرسونيل القدر، شارج سوسيال لا سي ان اس اس وداكشي بالقدر. ودير واحد ليستيماسيون ديال لي شارج ديالك. ملي كدير هاد ليستيماسيون ديال لي شارج ديالك، ديك الساعه تقول انا شنو هو لابور ديالي بيرسونيل في هاد لافير، شنو غنحط في هاد لافير انا كشخص. كاين هذاك لابور بيرسونيل ديالك اللي هو واش لي باغن ديالك، ولا واحد باك سلفك، ولا واحد عمك قال لك انا ثقت فيك هاك واحد 10 5 المليون 6 بدا بها. المهم اللي كان لابور بيرسونيل ديالك هو الكابيتال، غادي يكوفري لك واحد لابارتي د هاد لي شارج، وغتبقى لك اون بارتي اخرى اللي يمكن لك تمولها. التمويل فيه جوج ديال لي زيليمون. كاين التمويل الا كنتي كدير اكتيفيتي كوميرسيال، التمويل باغ لي فورنيسور ديالك، وكاين التمويل باغ لي بنك. التمويل ديال الفورنيسور هو مثلا غالبا تيكون في لاكتيفيتي كوميرسيال. انت خدام كما قلت لك ليكزامبل، غادي دير ماغازان ديال الالكتروميناجي، كتوجد المحل كتخدم، خصك واحد الكابيتال صغير ديالك تبدا تحط به بعدا بريزونطي واحد شويه د السلعه. من بعد ملي كتبريزونطي وتبدا تعرف على الكليان، يجيو الناس ياخذوا من عندك، كتولي انت عندك واحد السمعه ايجابيه في السوق. كيجيو عندك لي سوسيتي اللي دو ديستريبيسيون، الناس الكبار اللي معروفين شادين لا ديستريبيسيون، كيقول لك انا غنحط لك مثلا واحد 10 المليون د السلعه، حط لك داكشي اللي كيتمشى، التلفزيون، الصبانه، مسائل، نجهز لك، نعطيك مثلا واحد 200,000 درهم ولا 100,000 درهم ديال السلعه، وغيعطيك ان ديلي، بمعنى غيعطيك يحط لك اليوم السلعه، غيعطيك مثلا 120 جور ديال ولا 180 جور مثلا ديلي ديال البيمون. غتعطيه انت دي تريت يتخلص فيهم من هنا ل 180 يوم. 180 يوم هو واحد الاجل اللي كافي لانك تبيع وتدخل الفلوس وتخلص الفورنيسور ديالك. ديك الساعه كيحط لك الفورنيسور ديالك لا مارشانديز، انت كتبدا تبيع. بيان سور خص تكون عندك يكون عندك شويه ديال، خصك تخدم على الكوميرسيال ديالك، كيفاش تفيديليزي لي كليون ديالك، كيفاش تمشي. المهم خصك ديفلوبي لي فونط ديالك، خصك تبيع. لان الاجل اللي من بعد 180 جور ملي تجيك داك لا تريت، خصك تكون دخلتي بعدا الفلوس ديال اللي كتسالك لي ديت تكوفريهم، ويبقى لك انت البينيفيس ديالك، تحيد منه عاود لي شارج ديالك انت ديكسبلوطاسيون اللي هما الضو، الماء، والبيرسونيل اللي معاك وداكشي، يبقى لك الربح. جينيرالمون لاكتيفيتي كوميرسيال كتعتمد هكا بلي ديت فورنيسور. كاين ديلي فورنيسور وكتفينونسا من لا بارتي سيركولونت ديالها الفورنيسور. وبور غاردي واحد هاد لا فاسيليتي هادي وهاد لاكسيسيبيليتي للفورنيسور، تيخص ديما الانسان يلو ريسبكتي لي زيشونس ديالو. جا لو تيرم ديال لا تريت تخلص، خصك تقاتل وتوفر للفورنيسور داك الفليسات ديالو باش تيثق فيك، ويولي عاود يزيدك عاود في البي في لا مارشانديز، ويزيدك عاود في لو ديلي. هادي اللي هضرنا في الحاله ديال التمويل باغ لا بارتي سيركولونت ديال البيلو ديت فورنيسور. كاين امكانيه اخرى انك ملي نفرض الفورنيسور ديالك جا الخلاص، انت مازال ما بعتيش مزيان، عندك ديفيكولتي في لي فونت شويه، يلاه بادي، تقدر تمشي للتمويل ديال البنك. هنا تيدخل التمويل ديال البنك. التمويل ديال البنك كيختلف على حسب لاكتيفيتي، نوع لاكتيفيتي.
لاكتيفيتي دو سيرفيس ماشي هي لاكتيفيتي دو برودكسيون، ماشي هي لاكتيفيتي كوميرسيال. كل اكتيفيتي عندها تخلق واحد البوزوان، كل بوزوان دو فينونسمون عنده واحد لي سوليسيون دو فينونسمون، واحد لي كريدي ادابتي لهذاك البوزوان ديالك. بمعنى كتهضر مع جون يلا باغي يدير اونتربريز وتتقول له واش باغي دير مقاوله، تيقول لك باغي الكريدي هكا غير بطريقه دي مانيير جينيرال، لا تجيني غلطه بزاف. لان اصلا شنو باغي الكريدي؟ خصك تعرف بعدا فين هو البوزوان ديالك، في كاين ايطاب في لاكتيفيتي ديالك باغي هذا الكريدي. واش تي فينونسي دي انفستيسمون اكثر من عام، واش باغي دير دي ماتيريال اللي غيبقاو عندك اكثر من عام، فهمتي؟ واش غادي باغي تفينونسي واحد البوزوان اللي يلاه بونكتويال اللي غادي غير هذا الشهر تزيرتي في لا تريزوري، خصك كان بوزوان دو تريزوري. جاك مثلا شي شاك ولا جاتك اون تريت مثلا غتدخل عليك الشهر الجاي وانت ما عندكش باش تكوفريها، خصك تطلب اون بوينت من عند البنكه ديالك، تطلب ان ديباسمون. باغي دير مثلا واحد شوروم جديد باغي تجهزو، غتاخذ ان كريدي موين تيرم، ان كريدي دانفستيسمون. خصك تكون عارف راسك شنو هو البوزوان اللي هي لاكتيفيتي اللي كدير انت. باغ اكزومبل لي سوسيتي اللي كيخدموا لي سوسيتي دو سيرفيس كيكونش عندهم بزاف ديال لي شارج بارابور مثلا شارج دو كونستركسيون ولا شارج دو ولا مثلا جو سي با les investissements à long terme. Les sociétés de services, généralement, tu as beaucoup plus c'est des besoins de trésorerie, les charges salariales, le paiement des charges, maintenant, je ne sais pas, de l'eau, d'électricité, de l'internet, des trucs comme ça. Il y a la partie مثلا entreprise de service راهي financé في الاول les bureaux ديالو le local وداكشي، والخدمه الاخرى ça demande pas une partie fournisseur, ça demande pas واحد ستوك مارشانديز، ça demande روتاسيون دو ستوك وبزاف د الحوايج بحال هكا. من هنا كتكون انت عرفتي لاكتيفيتي ديالك وميتريزيتيها وفهمتي شنو هما لي بوزوان ديالك، شنو محتاج وشنو غطلب من لا بنك. جينيرالمون واحد القضيه بالنسبه للناس اللي كيهضروا على انطلاقه. واحد السيده صيفطات لي ميساج قالت لك انطلاقه بزاف د الناس مشاو لها وما عطاوهمش لي كريدي. علاش ما تيعطيوش لي كريدي في الانطلاقه؟ حيت الناس ملي يسمعوا انطلاقه كلشي يقجع للبنكه، انا باغي ندير محل ديال نبيع داك المنتوجات ب5 دراهم، انا باغي ندير، شاف شي حاجه خدامه في الدرب ديالو مشى عند البنكه قال لهم السلام عليكم راه بغيت ندير منطلقه شفتها في التلفزيون، بغيت ندير مثلا نبيع جو سي با شي نبيع داكشي ديال الميكا ديال ولا شي حاجه بحال هكا. المهم الفكره كتحس انت اللي غادي يحط لك هاد لو دوسي وانت تشوي في لا بوزيسيون ديال ديتودي هاد لو دوسي اي لو جوجي اي لو مونطي وطلعوا لي ريسبونسابل ديالك انت في الريسك باش يديروا ليتود. هذا كتحس ان السيد ما عطاكش لي زيليمون كي ديفوند هاد الدوسي، هو اصلا ما مقتنعش، جاي غير تتحس بيه ماشي ما عندوش روح المقاول، يا ما جاي مع لا بريزونطاسيون مقاده، ما جايب لا بيزنس بلون. تيدخل السلام عليكم انا عندي واحد المشروع بغيت ندير شري تريبورتو انا وثلاثه صحابي ونبقى نديروا به النقل وكذا. ما يمكنش البنك غتعطيك بحال هكا، ما هذاك البنكي ما يقدرش يطلع داك الدوسي اصلا، ما يقول نطلعوا ولا يضحكوا عليا. يقول لك خص انت ملي تكون باغي تمشي للبنك بعدا، اولا كاين واحد النصيحه تنقولها لك عن طريق التجربه ديالي، ديما حاول تمشي للبنك اللي فيها والديك مثلا، لان البنكي ملي كنكونوا كنديروا ايتود ديال واحد لو دوسي كاين واحد لابارتي ديال لا موراليتي دو كليون ولا كاليتي ديال لو ماناجير ولي ديريجون. كنهضروا على موراليتي دو كليون بحال ما انت باك كليان في واحد البنكه، جو سي با باك موظف ولا متقاعد ولا كيما كان تنقول جبت مثلا تمشي انت وباك مشى معاك للبنكه وتدخل تيقول تمشي عند كونسي اونتربريز ولا كونسي ديال لي بروفيسيونيل، تيقول له انا جبت لك ولدي تبارك الله راه دابا قرا وبغى يدير مقاوله مثلا في البني ولا بغى يدير مشروع ديالو هذا وعاونوه. حنا في لو دوسي شنو تنقولوا فلان هو لو فيس ديال نوتر كليون هيستوريك، كليون قديم معنا، زيرو انسيدون دو بايمون، كليون معقول ما عمر كان عنده شي مشكل. بمعنى سي بحال لا كوتي مورال تنكوفريو داك لو كليون، كنضمنوه بحال تنطلعوا عليه ان بون كومونتير في لو دوسي باسكو اون لو كوني بحال باتي كوسيوني دون مانيير انديريكت، هي كصوره بالنسبه لينا حنا. ملي كيجي عندك واحد ما كتعرفوش
تتقول انت واش هذا نصاب، واش هذا معقول، واش غيخلص، واش ما غيخلصش. بغض النظر على انه هاد لا ناتور دي كريدي الي غارونتي باغ ليطا، الدوله كتعطيك البنكه 90% من داك الكريدي. علاش؟ تتقول للبنكه ديري ليتود ديالك وسيليكسيوني لي بون دوسي، ولي بون دوسي اللي كيستحقوا تاخذ معاهم لا بنك لو ريسك. انا لا سي سي جي، دار الضمان المركزي، صندوق الضمان المركزي، كنضمن لك هاد الكريدي في حالتي لو وقع شي لا قدر الله شي حاجه اللي خارج الطاقه ديال الكليان، شي حاجه شي افلاس، كنكوفريه لك ب 90% كتحملها الدوله. هاد لا بوسيبيليتي هادي راه ماشي الدوله قالت لي بنك عطيو للناس اللي جا عطيوه، لا، قالت لهم لي بون دوسي، لي دوسي اللي هما بيان بريباري، بيان بريزونتي، بيان ايتودي، الفكره اللي هي باينه بايعه راسها، مديفونديا راسها، و تيدخل حتى الكومبورطمون ديال لو ديريجون. ملي كيجي عندك مثلا شاب اللي تبارك الله انجينيور ولا مهندس ولا باك بلس 2 ولا باك بلس 3 في البني وفي لا كونستركسيون ولا في النجاره ولا في الالومنيوم ولا في جو سي با في ان دومين، وكيطلع البروجي ديالو في داك الدومين اللي قرا فيه، كتحس بون ميتريز ديال لاكتيفيتي ديال ليدي. il maîtrise son projet، عارف شنو باغي، كتهضر معاه زعما il connaît لي ديفيرون، زعما الجوانب كامله ديال المشروع. كتحس تثق فيه، كتقول ان هذا شاب اللي هو ولد الدومين وعارف راسو شنو تيدير وعارف راسو شنو باغي، وكيبان لك واحد باسيس ديال النجاح في داك المشروع. بهذا انت في المونتاج ديال داك لو دوسي، ملي كتكون تطلع داك الدوسي لي زونتيتي ريسك باش بوغ ستاتوي فيه، تتكون مقتنع به وكتديفونديه وكتامن به حتى انت. ومني كيجيك داك الشاب يلا نايض من النعاس حتى وجهه ما غاسلوش، ما ماشطش راسو، جايك بصنداله بشورط، وجاي انا جايب مشروع، ما جابش التليفون في يديه وسوارت، وما جايب معاه ما تتحس ما عطيش اون فالور داك المشروع. خا يكون داك المشروع مزيان، مي هو الطريقه باش تيتعامل معاه وباش واخدو باش فاهمو باش بغا يبريزونطيه، لا ما هياش. تيجي عندك انت تقول لا هذا باين ما محالته، باين ما يدير لا مشروع لا حتى حاجه، يدير الخير في راسو عادي، يدير هو مشروع ويدخل في مسؤوليات ويخلص لي فورنيسور ويتونجاجا. كيبقى حتى الشكل ديال بمعنى ليماج ديال لو ديريجون ولا داك المقاول تتلعب دور. انت مثلا نهار اللي غتمشي للبنكه باش تهضر معاهم على المشروع، خصك تمشي بيان بريزونطابل وهذا، وتاخذ تحترم داك الاطار ديال البيزنس ديال المقاوله، وتعطي واحد لان المقاوله كيمثل الشخص اللي هو فيها. اخر بوين بغيت نهضر عليه هو غندي طيه من بعد في شي فيديو اخرى، لان اول مره دابا تندير فيديو، اسمحوا لي راه ما موالفش، راه ما بريباريت والو، لا ورقه لا حتى حاجه، هذاك الشيء كله مرتجل. دابا هضرنا اون جينيرال على الفكره ديال المقاوله، كيفاش تحط البيزنس بلان ديالك، كيفاش تدخل في لي ديتاي وديتاي كلشي، شكون لي كليون ديالك، فين باغي تبيع، فين المدينه اللي باغي تمشي لها، شكون هما لي كليون ديالك، شكون لا ترونش داج اللي غتشري من عندك، لي شارج ديالك شنو هما، لي فورنيسور شكون لي فورنيسور اللي غيعطيوك افيك